وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاط في مجمع صدقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى أهلي نوعية لماذا ارتقت الأمام وتفكرات الشعوب بالباطل قام ملوكا الأرض وتأمر الرؤساء معان على الرب وعلى مسيحه قائلين لنقطع أغلالهما ولنطرع عناني روما الساكن في السماوات يضحكوا بهم والرب يستنزئوا بهم حيناء زين يكلمهم بغضبي وبعجزه يرجفهم أنا أقمته ملكا على سهيون جبلي كدسي لأكرز بأمر الرأم الرب قال لي أنت ابني وأنا اليوم ولدتك اسألني فأعطيك الأمم مراسك وسلطانك في أقطار الأرض لترعاهم بقديب من حديد ومثل آنيات الفخار تصحاكهم فالآن أيها الملوك فهموا تأدبوا يا جميع قضاة الأرض أعبدوا الرب بخشيتين وهللوا له برعدتين إلزموا الأدب لأن لا يغضب الرب فتضل عن طريق الحق عندما يضك ضغضبه بسرعة طوبة لجميع المتاكلين عليه آللويا يا رب لماذا قصر الذين يحزنون لي كثيرون قاموا علي كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله أنت يا رب أنت ناصري مجدي ورافع رأسي بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي قدسه أنا اتقعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي كم يا رب خلصني يا إلهي لأن كم ضربت كل من يعادي لي باطلا أسنان الخطا سحقت ها للرب الخلاص على شعبه براكة حات أHis College هزا نفسك إذاز دعوت استجبت لي 有點 يا إله بري في الشدة فرقت عني طرقف علي يا رب واسمع صلاتي يا بني البشر حتى متى تسكلوا قلوبكم لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب أعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه اغضبوا ولا تخطئوا الذي تكلونه في قلوبكم إن دموا عليه في مضاجعكم اسبحوا زبيحة البر واتوكلوا على الرام كسرون يكلون من يرينا الخيران قد أضاء علينا نور وجهك يا رب أعطيت سرورا لقلبي أو فراء من الذين قصرت همطتهم وخمرهم وزيتهم فبالسلام أتجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الراجع أه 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 إليك أصلي يا رب بالغدات تسمع صوتي وبالغدات أكف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإسم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يسكت مخالف النموس أمام عينيك يا رب أبغط جميع فعلي الإسم وتهلك كل الناطقين بالكزيم رجل الدماء والغاج يرزي له الرام أما أنا فبكسرتي رحمتك أدخل بيتك وأزقد كداما هيكل قدسك بمخافتك اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي سهل أمامي طريقك لأن ليس في أفواههم صدق باطل هو قلبهم حنجرتهم قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسكتوا من جميع مؤامراتهم وككسرت نفاقهم أستصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتاكلين عليك إلى الأباد يسرون وتحل فيهم ويفتخر بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت بركت الصديق يا رب كما بترس المصرتي كلا التنى الليلويا يا رب لا تبكتني بغضبك ولا تؤدبني بسخطات ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفيني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد اتزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكر ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري وبدموعي قبل فراشي تعكرت من الغضب عينايا شاخت من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميعا فعلي الاسمي لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا أهل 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 لأنه قد ارتفع عظام جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والرضعاني هيأت سبحان من أجل أعدائك لتسكت عدوان ومنطقما لأني أرى السماوات أعمال أصابعك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده عن قصته قليلا عن الملائكة بالمجد والقرامة توقته وعلى أعمال يديك أقمته كل شيء أغضعت تحت قدميه الغنم والبقر جميعا وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر أسالك في البحار أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك أيها الهل حلسني يا رب فإن البارة قد فنى وقد كلت الأمانة من بني البشر تكلم كل واحد مع قريبي بالأبطيل شفاه غش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا يستاصل الرب جميع الشفاه الغشاء واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهدى البائسين الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص على نيتان كلام الرب كلام النقي في الضطون محمد مجربة في الأرض قد صفيات سبعات أضعاف وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك أكسرت أعماره بني الباشا أهل أهل يمشون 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 إلى متى يا رب تنساني إلى الإنكضاء حتى متى تصرف وجوك عني إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنير عيني لألا أنا ما نوم الموت لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهج قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأردله لإسم الرب العالي يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل كدسة السالك بلعب في الطريق الفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جرانه فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرام الذي يحلف لقريبه ولا يخضر به ولا يعطي فضته بالرباه ولا يقبل الرشوة على الأبريا الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأبا أحفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاجوا إلى صلاحي أظهر عجائب الكدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرات أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشافتي يا رب ونصيب مراسي وكاسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الراجع لأنك لا تترك نفسي في الجحيم لا تدع قدوس أنا أحزان قلبي قد قصرات أخرجني من شدائدي انظر إلى زلّي وتعبي واخفر لي جميع خطاياي انظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلمان احفاظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشر فيهم والمستاكمون لصقوا بي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكذ اسرائيل من جميع شدائده يا رب الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزاع عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحبي مضايكي وأعدائي عصروا وصاقطوا إن يحاربني جيشون فلن يخاف كلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها أن تمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمتي في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى صخرتين رفعني والآن والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبحت في مظلتي زبيحة تليلي أسبح وأرتل للرب استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب التامس لا تحجب وجهك عني ولا تنبز بغضبك عبدك كلي معينان لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبيلني علمني يا رب طريقا واهدني في سبيل المستقيم من أجل أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايقيا لأنه قد قام علي شهود زورين وكذبوا علي ظلما وأنا أؤمن أني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب تعال انتظر الرب أهدني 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 أهدنا إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحاناك لذلك أباركك في حياتي وبإسماك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين وداسمين بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرط لي عونان وبزلي جناحيك أبتهج إلتحقت نفسي وراءك ويمينك ويمينك عضادتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلونا إلى أساف للأرض ويدفعونا إلى يد السيف ويكونون أنصبط للسعالم أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخر كل من يحلف به لأن أخواه المتكلمين بالظلم تسد أليلويا ليترى أفل علينا ويباركنا وليزهر وبه علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقك وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب كلها لتفرح الأمام وتبتهج سببتك لأنك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب جميعا الأرض الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أكتر الأرض اللهم التفيت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليغزى وليغجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون ليشر وليرجع بالخزية سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك وليكون في كل حين محب خلاصا فليتعظم الرب وأما أنا فمسكين وفكير اللهم ما أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطي إيه إيه أليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمام فوق السماوات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي الناظر إلى المتوادعين في السماء وعلى الأرض المقيم المسكين من الطرام الرافع البائس من المسبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقرة ساكنة في بيت أمي أولاد فريحة أهللويا يا رب اسمع صلاتي أنصيت إلى تلبطي بحقك استجبني بعد لك ولا تدخلوا في المحاكمة مع عبداي فإنه لن يتزكى قدامك كله حيون لأن العدو قد اضطهد نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموت منزد دهري اتقر في روحي اضطربات في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولكت في كل أعمالك وفي صنائع يديك كنت أتأمل بسطت إليك يدي صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجبني يا رب عاجلا فقد فانيات روحي لا تحجب وجوك عني فأشابه الهبطينا في الجبة فلا أسمع في الغدوات رحمتك فإنه عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي انكذني من أعدائي يا رب فإني لجاته إليك علمني أن أصنع مشيئتك لأنك أنت هو إلهي روحك القدوس وإستجب لنا يوم نادوك أهل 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 حسنع يارد نفسي يهدني إلى سبل البر من أجل اسمه إن سألقته في وسط زلال الموت فلا أخاف شرا لأنك أنت معي عصاك وعكازك ما يعزيانني هيا تقدامي مئدة تجاه مضايكية مسحت بالزيت رأسي وكساك رودني بكوة ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام أهلي نوريا للرب الأرض وملؤها المسكونة وجميع الساكنين فيها هو على البحار أسسا وعلى الأنهار هيئا من يصعد إلى جبل الرم أو من يقوم فيه موضع كدسه الطاهر اليديني النقل قال الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل ولم يحلفوا بالغش هذا ينال بركتان من الرب ورحمتان من الله مخلصه هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبدون وجه إله يعقوب ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم وارتفعي وارتفعي أيها الأبواب الدهرية فيدخل ملك الماك من هو هذا ملك الماك الرب العزيز الرب العزيز القدير الرب القوي في الحروم ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم وارتفعي أيها الأبواب الدهرية فيدخل ملك الماك من هو هذا ملك الماك رب القوات هذا هو ملك الماك الليلويا أحكمني يا رب فإني بدعتي سلكت وعلى الرب توكلت فلا أضعف اختبرني يا رب وجربني نق قلبي وقليتي لأن رحمتك أمام عيني وقد ارتضيت بحقك لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف النموس لم أدخل أبغط مجمع الأشرار ومع المنافقين لم أجلس اغسل يدي بالنبوة وأطوف بمسبحك يا رب لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك يا رب إني أحببت جمال بيتك وموضعي مسكن مجدك فلا تهلق مع المنافقين نفسي ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهما الإسمي ويمينهم امتلأت رشوة أما أنا فبدعتي سلكتو إنكزني وارحمني لأن رجلي وقفت في الاستقامة في الجمعات أباركك يا رب أهلي نوع قدموا للرب يا أبناء الله قدموا للرب أبناء الكباش قدموا للرب مجدا وكرمتان قدموا للرب مجدا لإسمه وأسجدوا للرب في دار كدسه صوت الرب على المياه إله المجدي أرعان الرب على المياه الكثيرة صوت الرب بكوة صوت الرب بجلال عظيم صوت الرب يحطم الأرض الرب يكسر أرزر ابنان ويصحقها مثل عجل لبنان وسربون مثل ابن وحيد القرن صوت الرب يقطع له بالنار صوت الرب يزلزل الكفر الرب يزلزل برية قدش صوت الرب يولد الأيائن ويكشف الغباد وفي هيكل المقدس كل واحد ينطق بالمال الرب يسكن في الطفال الرب يجلس ملكا إلى الأبان الرب يعطي شعبه قوتا الرب يبارك شعبه بسلام أهللويا أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بأعدائي أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطينا في الجبة ردلوا للرب يا جميع كدسي وأعترفوا لذكر كدسي لأن صخطان في غضبه وحيات في رضاه في العشا يحل البكاء وفي الصباح الصرور أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الدهر يا رب بمصرتك أعطيتك مالي كوتا صرفت وجوك عني فصرت غلكا إليك يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرعوه أيته منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم هل يعترفوا لك الطراب أو يخبروا بحقك سمع الرب فرحمني الرب صار لي عونان حولت نوحي إلى فرح لي مزقت مسحي ومنطقتني سرورا لكي ترتلوا لك نفسي ولا يحزن قلبي أيها الرب إلهي إلى الأباد أعترف لك آه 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 أبارك الرب في كل حين وفي كل وقت تسبحته في فمي بالرب تفتخر نفسي يسمعونه دعاء ويفرحون عظم الرب معي ونرفعنا اسمه معا طلبت إلى الرب فاستجاب لي ومن جميع مخاوف نجاني تقدموا إليه واستنيره ووجوهكم لا تغزى هذا المسكين صرخ فاستمعه الرام ومن جميع ديقاته خلصه يعسكر ملك الرب حول كل خائفه وينجيهم زوقوا وانظروا ما أطيب الرام طوبى للإنسان المتكل عليه اتقوا الرب يا جميع قدسيه فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء الأغنياء افتكروا وجاعوا أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرام من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة سن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش حد عن الشر وإصنع الخير أطلب السلامة وإتبعها فإن عيني الرب على الصدكينا وأذنيه مزيتان إلات البطيم واجه الرب ضد صانع الشر ليمحوا من الأرض ذكرهم أصدقوا نصرهم والرب استجاب لهم ومن جميع شدائدهم نجاهم قريب هو الرب من منصحكي القلب ويخلص المتوادعين بالروح كثيرتون يا أحزان الصدكينا ومن جميعها ينجيهم الرام يحفظ الرب جميع عظامهم وواحدة منها لا تنكسر يموت الخطى بشرهم ومبغض الصديق يندمون الرب ينكس نفوس عبيده ولا يندم جميع المتاكلين عليه أذنوا يا طوبى لمن يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا ولا يسلمه لأيدي أعدائه الرب يعينه على سريري وجعه إنك رتبت مطبعه كله في مرضي أنا قلت يا رب ارحمني إش في نفسي لأني قد أخطعت إليك يا رب أعدائي تقول علي شرا متى يموت ويباد اسمه الذي دخل ليراني كان يتكلم بالرياء وقلبه يطمر له شرا ثم كان يخرج خارجان ويتكلم على أبرع جمالا من بني البشر وقد انسكبت النعم على شفتيك فلذلك باركك الله إلى الدهر تقل سيفك على فغزك أيها القوي جلالك وجمالك استله وإنجاح ووملو من أجل الحق والدعة والعدل وتهديك بالعجب يمينك نبولاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار الشعوب تحتك يسقطون كرسيك يا الله إلى دهر الظهور قضيب الاستقامتي هو قضيب ملكك لأنك أحببت البر وأبغط الإسم من أجل هذا ما سحك الله إلك بزيت البهجة أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة طيبا سيابك من قصور العاج التي أبهجتا بنات الملوك في تكريمك قامته الملكة عن يمينك مجتملة بسوب موشة بالزهاب مزينة بأنواع كثيرة اسمعي يا ابنتي وأنظري وأمين سمعك وإنسي شعبك وبيت أبيك فإن الملك قد اشتا حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين وله تسجد بنات صورا بالهدايا ويترقى وجه أغنياء شعب الأرض كل مجد ابنة الملك من داخل مجتملة بأطراف موشات بالزهاب مزينة بأشكال كثيرة تدخل إلى الملك عزارة في إسرها جميع قارباتها إليه يقدمنا يبلغنا بفرح وابتهاج يدخلنا إليك للملك ويكون لك أبناء عوضان عن أباءك تقيمهم رؤساء على سائر الأرض ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الدهر وإلى دهر دهور كلها آآ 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 آ� لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وإن قلبت الجبال إلى قلب البحار تعج المياه وتجيشه وتتزعزع الجبال بعزته مجال الأنهار تفرح مدينة الله لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع يعين الله وجهها اضطربات الأمم وماجة الممالك أبد صوته فتزلزلات الأرض الرب إله الكوات معنا ناصرنا هو إله يعقوب هلموا فأنظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض الذي ينزع الحروب من أقاس الأرض يصحكوا قيسهم ويكسروا سلاحهم ويحرقوا أطراصهم بالنار سابروا وأعلموا إني أنا هو الله أرتفعوا بين الأمم وتعالى في الأرض الرب إله الكوات معنا ناصرنا إله يعقوب هللون الله بصوت الإبتهاك لأن الرب عال ومرهوب ملك كبير على كافة الأرض أغضع الشعوب لنا والأمام تحت أقدامنا اختارنا مراسا له جمال يعقوب الذي أحبه صعد الله بتهليل والرب بصوت البوك ردلوا لإلهنا ردلوا ردلوا لملكنا ردلوا لأن الرب هو ملك الأرض كلها ردلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمام الله جلس على كرسي المقدس رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا أهل ليلويا اللهم بإسمه خلصني وبكوتك أحكم لي استمعي استمع يا الله صلاتي وأنصيت إلى كلام فمي فإن الغرباء قد قاموا علي والأب يا أطلبوا نفسي لم يجعلوا الله أمامهم هو زل الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستصلهم فأسبحوا لك ضائعا وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالح لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرت عينا إرحمني يا الله إرحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبزل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الإسم أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني واجعل العارة على الذين يضطهدونني أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال اذنمتم الطاربان أسنان أبناء البشر سلاح وسهام ولسانهم سيف مرهف اللهم ارتفعوا على السموات وليرتفع مجدك على سائر الأم نصبوا لرجلي فخاخا وأحملوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرة فساقطوا فيها مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي أسبحوا وأردلوا في تمجيدي استيكز يا مجدي استيكز أيها المزمار والكسار أنا أستيكز مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب وأردلوا لك في الأمام لأن رحمتك قد عظمت إلى السموات وإلى السحابي عدلك اللهم ارتفع على السموات وليرتفع مجدك على سائر الأرض اللهم ارتفع مجدك اللهم ارتفع بأنه اللهم ارتفع بها عندما ضبر قلبي على الصخرتي رفعتني وأرشدني صرت رجائي وبرجا حسينا في وجه العدو فأسكن في مسكنك إلى الظهري وأستظله بستريجنا حيكا لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي أعطيت مراسا لخائفي إسمك تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأباد قدام الله رحمتك وحقك يحفظناه هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الظهور لآفي نظوري يوما فيوما يا الله إله إليك أبكر عطشات إليك نفسي يشتاك إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأراك وتاك ومكداك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين وداسمين بشفاه الإبتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأصحار كنت أرتل لك لأنك سرط لي عونا وبزل جناحيك أبتهج التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلونا في أسافل الأرض ويدفعونا إلى يد السيفي ويكونونا أنصبط للسعالم أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد ويفترين ويفترين لك ويفترين وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها الأمام تفرح وتبتهي لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطات سمرتها فليباركنا الله إلى هنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أكتر الأرض اللهم التفيت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليخزى وليغجل طالب نفسي وليرتد إلى خلفين ويغجل الذين يبتغون ليشار وليرجع بالخزية سريعا القائلين ليه نعمات نعمات وليبتهجوا بك جميع الذين ينتمسونك وليكون في كل حين محب خلاصا فليتعزم الرب وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعيني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطي أهلي لويا مساكنك محبوبة يا رب إله القوان تشتاق وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الراب قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحاي لأن العصفورة وجد له بيتا واليمام عشان لتضع فيه أفراخها مذابحك يا رب إله الكوات ملكي وإلهي طوبى لكل الساكنين في بيتك يا رب يباركوناك إلى الأبا طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضع الناموس يسيرون من قوة إلى قوة يتجلى إله الآلهة في صيغنا